السلام عليكم شباب، وينكم؟ ان شاء الله بخير الناس كل. عدنا لكم في مقطع نار على plateforme كي غير خرجت، مازالت سخونة سخونة سخونة. plateforme مع اثبات سحب، في لحظات يوصل السحب. منصة مجانية الولاد، استغلوها، نحبكم تستغلوها من البداية، لأنه العرض نعرفوه المجاني ما يوصلش ياسر، وحتى كي يواصل يعني مدة محدودة، يلزمنا نحن نستغلوا المدة هذيك. donc قبل ما نبدأ في الشرح، إذا أول مرة تعرضك chaîne سي دولار، ما تنساش تعمل subscribe، يعني تشترك في القناة، تعمل like الفيديو. عندك أي سؤال خليه في commentaire. بالنسبة الرابط المنصة ورابط مجموعة تليجرام باش تلقوهم في صندوق الوصف الزوز، تدخلوا تسجلوا وتدخلوا ال groupe تليجرام. مرحبا بكم الناس الكل. تضغطوا على الرابط باش يدخلكم للصفحة هذه، تمشي للتسجيل. هنا في ال user متاعك تكتب اسمك، لكن تكتبه بالأحرف الصغيرة. مثلا أنا باش نعمل قصي، نكتبهم الكل بالأحرف الصغيرة. الإيميل، تكتب الإيميل متاعك. هنا في ال password تعمل password باش تلقى رمز الإحالة موجود سي دولار. من بعد تعمل التسجيل متاعك direct باش يدخل لك الحساب متاعك. ايش باش تعمل بالضبط كأول مرحلة؟ باش تنزل لهنا، باش تهبط الاخر بالكل، باش تفعل ال free machine، ال machine الاخرى بالكل تفعلها. بعد لا تفعل الماكينة، باش تنزل في الوسط، باش تلقاها déjà بدت تخدم. على كل إحالة الولاد باش تجيبوها، باش تحصلوا على 0.1 دولار، لكن يلزم الإحالات اللي تجيبوهم يفعلوا الماكينة. أنا déjà عندي 15 في ال team، فما زوز بركة فعلوا الماكينة، 13 الآخرين ما فهمتش، ما عرفوش كيش يفعلوها. هاو الفيديو شرحتهولكم. تهزوا الرابط متاعكم، تنزلوا على invite friend، تهزوا الرابط تعطوه لاصحابكم يسجلوا. على كل إحالة باش تهز فيها 0.1 دولار. إذا حبيت تعمل السحب، السحب ساهل برشا. يلزمك تعمل تأكيد مرة الأولى بطاقة التعريف متاعك وتكتب اسمك وتكتب تونس ولا البلاد اللي عايش فيها. باش تستنى حكاية دقيقتين 3، 10 دقايق maximum باش يتوثق الحساب نتاعك. المهم يلزم تعمل بطاقة تعريف. باهي، من بعد نحن باش نختارو هنا نعملو Binance Wallet. أقل سحب هو 0.2 دولار، 0.2 دولار. الناس كلها تنجم تجيبوا زوز إحالات وتسحبوا، لكن أنا مانيش باش نقول لكم اسحبوا 0.2 دولار، لأنهم هما déjà يهزوا 0.3 دولار على كل عملية سحب. مثلا أنت عندك 0.5 باش تسحب، باش يوصل كان 0.2، باش يهزوا عليك 0.3. donc عملوا إحالات ودبروا مبلغ باهي، ومن بعد اسحبوا مبلغ باهي باش يوصلكم مبلغ محترم، مش تجبدوا 0.5 يتنحالكم 0.3، يوصلكم كان 0.2. هذه هبطتها في groupe التليجرام، هذا اثبات السحب. علاش قلت لكم راهم يهزوا 0.3؟ مثلا السيد هذا ساحب 0.45، وصلاته كان 0.15، لانهم déjà يهزوا في 0.3 دولار مبلغ سحب.